تخلي الموبايل مالك وال stand مالك وتحكي تفاصيله، تكتب اساميهم اللي يريد، عنوانه، تفصيل، وتدز له يا محافظات. شغله صعبة لو سهلة؟ ميمو، يوسف، تعالوا ولي. ها بابا، شو تريد؟ هم زين جيت ولدي، جبت تراجي ذهب، ان شاء الله راح نشتغل بالذهب بعد من اوقات. وهاي الارقام للتوصيل كافة محافظات العراق مجاني، تشرحون للعالم. راح نخلي هنا موبايل و stand ونفتح live ونشرح للعالم ونقول احنا عندنا تراجي. اي بابا، تدلل، واخيرا راح نشتغل ويصير عندنا فلوس. يلا اخواني، اول شي كبسوا، شوفوا هذا التراجي، الزوج الواحد ب35,000. والزوجين ب60,000. ثلاث ازواج ب85,000. اربع ازواج 105,000. خاب دروع، مو بس هيك، خمس ازواج ب125,000 وياها قلادة فضة مطليه بالذهب. لا تنسون، هاي الارقام، التوصيل كافة محافظات العراق. بعد شو تريدون؟